أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ومنهم من يستمعون إليك فأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من يستمعون إليك فأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك فأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. ومنهم من ينظر إليك فأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. ومنهم من ينظر إليك فأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. ومنهم من ينظر إليك فأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. إن الله لا إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. يوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الذين وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. وإما نرينك بعض الذين نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. أو نتوفينك فإلينا مرجعهم. नहीं أو नतवफ़यन्नक
أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون ولكل أمة رسول ولكل أمة رسول ولكل أمة رسول ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون وإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون आपने फा की जगह वाव पढ़ा, इसको दोबारा पढ़ेंगे. فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون وإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون ثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا ما كنتم تكسبون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون ويستنبئونك أحق هو ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين وما أنتم بمعجزين صدق الله العظيم.